الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين معالي الوزير المحترم السيد عامل صاحب الجلالة علاء إكرام تنغير، السيد رئيس المجلس الجهوي، السادة الحضور الكرام كل باسمه وصفته. في البداية باسم الخاص ونيابة عن كافة أعضاء الغرفة الفلاحية وفلاحي الجهة أتقدم بالشكر الجزيل للسيد وزير الفلاحة والصيد البحري والتنمية القروية والغابات على دعمه لكل التظاهرات الفلاحية بالجهة، ومن خلاله إلى السيد والي المحترم والسيد عامل صاحب الجلالة علاء إكرام تنغير على حسن التنظيم والجدية التي تطبع عملهم مع هذا الموعد السنوي الفلاحي الهام الذي يقام سنويا بمدينة قلعة مهنا. وقد تحظى هذه المدينة في الفترة من 26 إلى 29 أبريل الجاري النسخة 58 من المعرض الدولي للورد العطري بالمغرب، الذي ينظم تحت الرعاية السامية لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله تحت شعار استراتيجية الجيل الأخضر سلسلة الورد العطري رافعة للتنمية المحلية. ومن هذا المنطق تعتبر منطقة قلعة مهنا المركز التاريخي لزراعة الورد العطري في المغرب على مدى عدة قرون. لقد تم تأقلم صنف الوردة الدمشقية مع مناخ وتربة منطقة مهنا وداس، ورافق ذلك تمكن زراعة المنطقة من ضبط مختلف مراحل الزراعة وتكثيف إنتاج الورد. كما أن مشاتل الورد في المنطقة تساهم في خلق فرص شغل لشريحة عريضة من النساء اللواتي يعملن في الحقول، فهو مصدر دخل لعدد كبير من الأسر. ويمثل الورد العطري قلعة مهنا ثروة حقيقية بالنسبة لسكان المنطقة موطنة الأصلي، ويحظى ورد قلعة مهنا بسمعة ممتازة سواء على المستوى الوطني بفضل ماء الورد ومشتقاته أو على مستوى الدولي بفضل زيوته الأساسية. وتجدر الإشارة إلى أنه يوجد حاليا طلب كبير على منتوج الورد الأزهار المجففة براعم الزهور وماء الورد من قبل السوق المحلية والدولية. ويصنف المغرب من هو المنتجة والمصدرة للماء الوردي العطري على الرغم من الدينامية الاقتصادية التي تعرفها سلسلة الورد. لا يزال تثمينها يعاني من عدة مشاكل مختلفة. لقد تم غمر المنطقة بالعديد من المواد الكيميائية المقلدة لمنتوجات الورد، مما يشكل عائقا أمام تطوير صناعة محلية لتثمين الورد وتحويله. وهناك مشكل آخر تتمثل في استخدام اسم مهنا لبيع الورد والمنتوجات في مناطق أخرى. على الرغم من أن منتج الورد مهنا محمية من طرف المؤشر الجغرافي المحمي، ومن أجل استدامة القطاع وتحسين مردودية وتأثيره على المزارعين الفاعلين في القطاع، أصبح من الضروري تحسين السلاسل القيمة التي يتألف منها قطاع الورد في منطقة درعا فيلانت، وكذلك إنشاء وحدات صناعية لمعالجة وتصنيع المنتوجات المشتقة من الورد في إطار مستحضرات التجميل والعطور والأعشاب الطبية. وفي هذا الصدد تهدف الاستراتيجية الجيل الأخضر 2020-2030 إلى تحقيق أهداف محددة تقوم على ركزتين أساسيتان تهدفان إلى إعطاء الأولوية للعنصر البشري وضمان استمرار الدينامية الفلاحية من خلال جيل جديد من آلية المواكبة للفلاحين في اتجاه ممارسة أكثر مهنية لنشاطهم الفلاحي من خلال مواصلة المجهودات الاستثمارية ومواكبتها بنموذج جديد من التحفيزات الواسعة والموجهة لتعزيز الطبقة الوسطى القروية وضمان استقرارها. وبهذه المناسبة أريد أن أشكر معالي الوزير وزير الفلاحة والصيد البحري والتنمية القروية والمياه والغابات على دعمه المستمر للقطاع الفلاحي على صعيد الجهة، وكذلك بإطلاق وزيارات المشاريع والبرامج الفلاحية بالجهة. كما أشكر المدراء المركزيون والجهويون بوزارة الفلاحة وجميع المسؤولين عن المصالح التابعة لها وكافة الأطر العاملين بهذا القطاع عن مواكبتهم أنشطة وبرامج القطاع الفلاحي بصفة عامة.
ولم يفوتني كذلك نتقدم إلى السيد الوالي باسمي وباسم جميع أعضاء الغرفة الفلاحية وفلاحي الجهة عن خالص تشكراتنا وامتناننا عن العمل المتسم بالتفاني ونقر الذات الذي يقوم به للمساهمة في تطوير وتنمية القطاع الفلاحي على صعيد الجهة، وعلى المجهودات الكبرى التي يبذلها من أجل تنمية وتطوير جميع القطاعات. كما أشكر السادة عمان صاحب الجلالة عن الأقاليم وعمالات الجهة على العمل الدؤوب الذي يقومون به من أجل مواكبة ومساعدة الفلاحين في الجهة. كما أغتنم هذه المناسبة لأتوجه بالشكر الجزيل للسلطات الجهوية والإقليمية على مجهوداتهم الدائمة في إطار تحقيق التنمية المستدامة على صعيد الجهة بصفة عامة وبإقليم غير بصفة عامة. حضرات السيدات والسادة، إننا نؤكد في هذا الصدد على أن الغرفة الفلاحية لجهة درعا تفلت باعتبارها شريك فعال ومتتبع لجميع الأوراق الفلاحية الجهوية لا تفتأ تقوم من خلال اللقاءات التشاورية بإعداد برامج واضحة لمواكبة المستمرة للتوجيهات محطة الجيل الأخضر معتمدة من تدخلاتها على مقاربة تشاركية للإنتاج مع الحرص على التوزيع الجغرافي العادل، وأيضا من خلال تنظيم مجموعة من الأيام التكوينية والتكسيسية لفائدة الفلاحين. وقد قامت الغرفة الفلاحية بالتعاون مع مختلف شركائها بوضع برنامج تكويني وتكسيسي للاستجابة لانتظاراتهم وتطلعاتهم. ولا يسعنا في الأخير إلا أن نتمم هذه النسخة الناجحة للمعرض الدولي للورد العطري. وفقنا الله جميعا لما فيه خير الصالح العام تحت القيادة الرشيدة لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله وأيده. والسلام عليكم. شكرا للسيد الرئيس. أما اللحظة سأترككم مع كلمة رئيس الفيدرالية البي مهنية للورد العطري السيد